जीनतुल कुर्रा मुजव्विदुल असर हजरत कारी अब्दुल गफ्फार नक्शबंदी। कहिए सुभान अल्लाह। मिनश शैतानिर रजीम। सुभान अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا كما ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون
عليه وبركاته. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. سبحان الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما